على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. إلهنا وخالقنا ورازقنا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب البيت العتيق اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأولادنا وأزواجنا من النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. آمين يا رب العالمين. جزاك الله خير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك الله.